السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ آج میں آپ کو جو دم بتانے لگا ہوں، وظیفہ بتانے لگا ہوں اور ریکارڈ کر کے دینے لگا ہوں، یہ ظالم کی پکڑ کے لیے ہے۔ یہ وظیفہ آپ کریں، سنیں اور اس کو آپ جیسے میں نے ترتیب بتائی ہوگی ویسے ہی کرنا ہے، اور آپ نے اس کو 21 دن تک تواتر کے ساتھ کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کا جو ظالم دشمن ہوگا وہ نیست و نابود ہو جائے گا۔ جو آپ کو بے جا تنگ کرتا ہے، آپ کو باتوں میں پھنساتا ہے، آپ کو ذلیل کرنے کی، رسوا کرنے کی، بے عزت کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ تباہ و برباد ہو جائے گا اور تمہارے سامنے ہی اس کا حشر ہوگا۔ کوئی بھی ہو سکتا ہے، آپ کا کوئی رشتہ دار ہو سکتا ہے، آپ کا کوئی شریک برادری میں ہو سکتا ہے، آپ کا کوئی کلاس فیلو ہو سکتا ہے، آپ کا کوئی کولیگ ہو سکتا ہے، آپ کا کوئی افسر ہو سکتا ہے، آپ کا کوئی ماتحت ہو سکتا ہے، آپ کا کوئی ملازم ہو سکتا ہے، آپ میں یہ خاندان میں سے کوئی ہو سکتا ہے، کوئی بہن بھائیوں میں سے ہو سکتا ہے، بیوی میں سے ہو سکتا ہے، خامد میں سے ہو سکتا ہے، سسرالیوں میں سے ہو سکتا ہے، میکے والوں میں سے ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ جس کو آپ کچھ کہتے نہیں ہیں، شرافت میں رہتے ہیں، وہ آپ کو تنگ کرتا ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے، اس کو تباہ و برباد کرنے کے لیے، اس کو سبق سکھانے کے لیے، اس کی پکڑ کرنے کے لیے یہ عمل بہت ہی اچھا ہے۔ اس کو آپ نے سننا ہے تو اس وقت آپ نے اپنے پاس کوئی اچھا سا عطر لے کر رکھ لینا ہے، یا کوئی پرفیوم رکھ لینا ہے اور ساتھ پانی رکھ لینا ہے۔ یہ دم آپ نے سننا ہے روزانہ۔ آپ نے فجر کے بعد یا مغرب کے بعد اس کی روٹین بنا لینی ہے۔ اس پرفیوم کے اوپر بھی آپ نے دم کرنا ہے، اور پانی کے اوپر پانی آپ نے اپنے چہرے کے اوپر لگانا ہے۔ آپ نے اس کو پینا بھی ہے، اور وہ جو پرفیوم ہوگا وہ آپ نے اپنے کپڑوں کے اوپر یا جسم کے اوپر لگا لینا ہے۔ جب اس کی خوشبو اس ظالم دشمن کو جائے گی، وہ تباہ و برباد ہو جائے گا اور آپ کے قدموں میں آ کر گرے گا، آپ سے معافیاں مانگے گا۔ لیکن یہ بہت ہی طاقتور دم ہے، اس کو توجہ سے سنیں اور اسی طرح ترتیب سے اس پر عمل پیرا ہوں تو آپ کو اس کا انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا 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 إن الظالمين في عذاب مقيم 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 إن الظالمين في عذاب مقيم
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فقطع دابر القوم الذين ظلموا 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 والحمد لله رب العالمين فقطع دابر القوم الذين ظلموا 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 فقطع دابر الذين ظلموا فقطع دابر القوم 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 الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين فقطع دابر القوم الذين ظلموا فقطع دابر القوم الذين ظلموا فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين فقطع دابر القوم الذين ظلموا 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 والحمد لله رب العالمين فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين فقطع دابر القوم الذين ظلموا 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 والحمد لله رب العالمين يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان ونجني من القوم الظالمين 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 ونجني من القوم الظالمين
ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين ونجني من القوم الظالمين يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان فقضي دابر القوم الذين ظلموا الحمد لله رب العالمين فقضي دابر القوم الذين ظلموا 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 والحمد لله رب العالمين فقضي دابر القوم الذين ظلموا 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 والحمد لله رب العالمين فقضي دابر القوم الذين ظلموا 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 فقضي دابر فقضي دابر القوم الذين ظلموا فقضي دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين فقضي دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين فقضي دابر القوم الذين ظلموا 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 والحمد لله رب العالمين يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فلا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان
إن الظالمين في عذاب مقيم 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 وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اے اللہ ہمارے تمام دشمنوں سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ جو ہمارے نفس کے دشمن ہیں یا اللہ جو ہمارے مال کے دشمن ہیں یا اللہ جو ہماری اولاد کے دشمن ہیں یا اللہ جو ہمارے خاندان کے دشمن ہیں یا اللہ جو ہمارے حسن کے دشمن ہیں یا اللہ تمام کو تباہ و برباد فرما یا اللہ جو ہم سے حسد کرنے والے ہیں یا اللہ جو نظر بد لگانے والے ہیں یا اللہ جو جادو کرنے والے ہیں جنات کرنے والے ہیں یا اللہ ان سے محفوظ فرما یا اللہ اپنی حفاظت میں رکھ یا اللہ اپنی حفاظت میں رکھ یا اللہ ہمیں محفوظ فرما یا اللہ تمام عالم اسلام کو محفوظ فرما یا اللہ تمام مسلمانوں کو محفوظ فرما تمام انسانیت کو محفوظ فرما یا اللہ تمام انسانیت میں بھلائی کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اس عمل کے صدقے سے یا اللہ ہماری تمام آزمائشوں کو ختم کر دے یا اللہ ہمارے تمام ظالم دشمنوں کو ظالم مخالفوں کو ظالم بدترین مخالفوں کو یا اللہ ختم فرما یا اللہ ان کو ہدایت فرما یا اللہ ان کے لیے یا اللہ ان کے لیے کوئی ایسا راستہ نکال دے جس میں ان کی دنیا بھی بن جائے اور آخرت بھی بن جائے یا اللہ ہمارے لیے بھی اچھے فیصلے عطا فرما یا اللہ اچھے فیصلے عطا فرما یا اللہ تو مخلوق سے محبت کرنے والا ہے یا اللہ اس محبت کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما تمام لوگوں کی آزمائشوں کو ختم فرما یا اللہ تمام لوگوں کی بیماریوں کو ختم فرما یا اللہ تمام لوگوں کی جو بھی ان کے اندر پریشانیاں ہیں یا اللہ جو بھی ان کے اوپر یا اللہ آزمائشیں ہیں یا اللہ تمام کو ختم کر کے یا اللہ ان کو آسودگی عطا فرما اپنی رحمت عطا فرما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين